السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الصحيحه كلشي مزيان؟ كيف هما العائله؟ مضخمين؟ ياك لاباس عليكم؟ اولاد كلشي مزيان؟ هو هذاك. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بالصحه جيده ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوني دابا في الخمسة د العشيه، جيت من الشغل، انا في الدار دابا. وانا وعدتكم في الفيديو اللي عملت لكم في امسا، قلت لكم غنعمل لكم الفيديو في مرتين، وتابعوني دابا. انا غنهبط لكم المرتين وغنوري لكم مرت الخوتي، نوري لهم مرتين ونسراهم في مرتين، قلايض مرتين. دابا 6 د العشيه 5 د العشيه، والبروده في تطوان. البروده اليوم البروده بصح، انا جبرتيني لابس عليا دابا. وانا غنخرج دابا نهبط نسرى في مرتين. دابا العشيه مرتين كتكون عامره ومزيونه. انا غنسري لكم في مرتين، ويلا معايا تابعوني يلا معايا. زيد تنتمنى هذا الفيديو هذا مرتين يعجبكم ان شاء الله. شوفوا كما كتشوفونا في مرتين دابا، وهذا مرتين وانا ماشي دابا في مرتين. مرتين خاوية، مرتين هادي كما كتشوف مرتين حوط جهاد الطلاية. جهاد الطلاية دابا دابا كنخلف باقي ماشي في الشارع. دابا كنسرى في الشارع وانا ماشي دابا. هذا واحد الرياض فيه الكامبو د الكرة كيلعبوا فيه الدراري، وكيخرجوا الناس يجلسوا تما. هاهو ظهرتكم وكتشوفوا مرتين خاوية. هي كتكون عامرة، كيجي البراني هاد العام هذا. كاين هاد المرضى الله يبعدو علينا، والناس ما دخلوش للشمال. خط تطوان خاوية، اما مرتين كتكون في السخانة عامرة. كاين اللي كيقولوا له مرتين، كاين الناس الداخل كيقولوا له مارتين. كاين اللي كيقولوا له مرتين، كاين اللي كيقولوا له مارتين. هو هذا لعب الكرة ويلعبوا فيه الدراري. ها هو المعلم الكبير كيلعبوا فيه مزيان زعما. هذا هو الشارع د ميرامار. هذا هو الشارع د ميرامار. هو ظهرتكم، ها هو هابط طل الكورنيش لتحت تل الصبر. وهذا كيسفل البحر. هذا الرياض هذا. دابا قريب المغرب، قريب طيحة سلاس. ما جيتش بكري شويه، كنت في الشغل ملي ما خرجت طل 4 د العشيه. عاد خرجت وهبطت من تطوان وجيت المرتين. دابا المغرب قريب، مبقى لا والو المغرب. الناس جالسين في الرياض.
ولي التليفون كيتحرك، هذا كنخلف ويدي كيتحرك والتصوير شويه كتحرك، داكشي باش يدي شديت التليفون وانا كنخلف ويدي كيتحرك. هذا الاوتيل على البحر. انا غنطلع للبحر دابا، البحر ديال مرتين. هذا الكورنيش كامل، هذا الكورنيش هذا كيجلسوا فيه الناس. هاد البلايا ديال مرتين، وهذا البلايا ديال مرتين. ها هو الناس قلال، الناس اللي كتبحروا بحق جهة الدحيل كعمر. الناس بالحق ما كيعمرش هاد العام بحال هاد السنين اللي دازو. هذا هو الشارع اللي في جهة البلايا. هذا البلايا هذا هو الشارع ده ماشي. هذا هو الشارع اللي كيخرج لخاوي عامرين. هذه الشارع كيهبط لكابو نيغرو، وهذا الشارع البلايا. هذا هو مرتين اللي وعدتكم بها. انا هبط لي اليوم. انا غنهبط جهة البلايا، نمشي مع الماء، نمشي مع الموجة. الدنيا خاوية ما كتعمرش، مرتي كتعمر. هاد العام هذا خاوية، ما فيهش الناس بزاف، فيها الناس د البلاد.
اليوم صبحات البرودة، ما قدروش الناس يدخلوا للبحر، هيك اليوم كاينه البرودة والماء باردين، ما زعموش الناس يدخلوا للبحر، قلالين العيال ستي اللي كيتبحروا، ما الناس جالسين غير في جنب البحر وصافي، ما قدروش الناس يدخلوا للماء حيت باردين. اليوم صبحات البرودة في تطوان، هاد اليومين هذا كاملة برودة هنا في تطوان، داكشي البحر باش كان خاوي. شنو؟ نوري لخوتي مرتيل، هذا هو مرتيل، ها مرتيل اخوتي، هذا هو مرتيل اخوتي. نوري لخوتي كلشي، ما نخبي عليكم حتى شي حاجه. هذه هي البلايا المرتيل، هي هادي. نوري لخوتي كلشي، ما نخبي عليكم حتى شي حاجه. هاد الشارع هذا هو اللي كيكون عامر في السخانه، هو قريب البلايا. هذا هي البلايا مرتيل. سامحوني خوتي نوري لكم كلشي اللي في مدينة تطوان، نوريها لكم. دابا غنصوب فرد مدينة تطوان، عاود في وسط تطوان، المدينة ديال تطوان، ونوريها لكم، ونوري لكم المدينة القديمة ان شاء الله ديال تطوان. دابا انا كنتواجه دابا في مرتيل، في البلايا د مرتيل. هاد الشارع هذا كيخرج لكابو نيغرو، وهذا انا هابط جهة كابو نيغرو. دابا بالحق ما غنوصلش انا دابا كابو نيغرو، هيك بعيد عليا، انا كنخلف غير على رجلي. ماشي في الكورنيش دابا، الكورنيش ديال مرتيل. جيت شويه معطل، جيت شي فخور الطيحه سالات شويه. هذا هي البلايا، ها البحر، الناس مشاو بحالهم، فراس خاويين. جبرتوني باقي في مرتيل دابا، جبرتوني كنخلف دابا في مرتيل، باغي نطلع بحالي. هانتوما دابا طاح ليا سلس في مرتيل، ودابا غنطلع بحالي. ملي تعاد الضو في مرتيل، دابا كتشوف الجهه هذا حريق، ها هو الجهه هذا حريق، ها جهه كابو نيغرو تاعي هايدا، هذا هو جهه كابو نيغرو، كابو نيغرو. وهذاك وها جهه مرتيل، ها جهه مرتيل، وهذا مرتيل. هذا هو الشارع د مرتيل كما كتشوفوه. جهة البلايا لهاد الجهة هذا البلايا، وهذا هو مرتيل كما كتشوفوه. كما كتشوفوا اخوتي دابا عاد طلعت من مرتيل، يلا كيف وصلت الدار، يلا كيف دخلت دابا 11 الليل، يلا كيف دخلت للدار. انا جلست كنتسرح، انا عندي في الدار دابا جلست كنتسرح. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي عملت في مرتيل، وما تنساوش ديروا لايك ودعموا اخوكم عبد الرزاق، باش بيكم غنزيد لقدام ان شاء الله. كتشجعوني وكتزيد تشجعوني ان شاء الله.
انا باقي عندي ما نعطيكم من جهه الشمال، باقي عندي ما نعطيكم ان شاء الله، باقي غنوري لكم المطعم اللي مزيونين، وباقي غنمشي للشاون ان شاء الله غنصور لكم الشاون، وباقي غنمشي لوادلاو، وباقي غنطلع للمدينه القديمه ان شاء الله في تطوان، وباقي عندي ما نعطيكم من جهه الشمال. تابعوني يا خوتي، تابعوني وديروا لي اللايك اللايك اللايك، ودعموا خوكم عبد الرزاق، وديروا لي اللايك اللايك اللايك. اللي باقي ما دارش اللايك يدخل عندي القناه يدير اللايك، وتشجعوا خوكم عبد الرزاق باش نزيد لقدام ان شاء الله. بكم غنزيد لقدام، كتشجعوني بكم غنزيد لقدام ان شاء الله. شكرا، يلا الله يعاون، بالسلامه عليكم، تهلاو في راسكم، ماح عليكم، يلا بالسلامه عليكم، تصبحوا على خير، تلاقاو في الفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم اخوتي، تهلاو في راسكم.